والسلام عليكم ورحمة الله، والله يسعد صباحكم مساكم. اجيناكم بيوم جديد ونحن بنفس اليوم، ما تستغربوا. المهم اليوم نحن راح نخترع والله ما بعرف، هي تخبيص التخبيص التخبيص، عرفتوا علي اخواتي؟ تعالوا نشوف شو في معنا مواد. اول شيء جايبين اطرميز، انزل انزل، جايبين اطرميز نوتيلا، تمام؟ عندنا سكر، عندنا تويكس، طحين، بيض، حليب بودرة، شوية زبيب راح يعطله، كورن فليكس خاصة مدته، زبدة، هذا بيكربونات الصوديوم، وهذا عسل وحليب. هلا ليش بيكربونات الصوديوم وعسل؟ لكم نسيت جيب شو اسمها؟ نسيت جيب baking powder. قمت فتحت على جوجل، قلت له اخي شو بدال ال baking powder؟ عم اعطوني عده خيارات، الخيار اللي لقيته هو هذا مع هذا، قال بيعطي نتيجة ال baking powder. المهم بقيان عندنا الفانيلا، ها في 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 فانيلا منيح، هي فانيلا سائلة بتحطه بودرة عادي، ما بعرف ليش. تعالوا خلينا نبلش نحن وياكم. اول شيء بنفتح اطرميز الشوكولا هون، وينهم عشاق نيوتيلا؟ الله يخلينا اياكم يا رب. بنفقس فوقه البيضات، يا سلام. هدول 4 بيضات حطيناهم فوق، يا عيني. بتشغلوا الخفاقة وبتقولوا يا الله بسم الله. هلا اخواتي راح نحط شوية بيكربونات الصوديوم، ربع معلقة. راح نحط سكر، شو بدنا نحط سكر؟ معلقة، 2 و3 حاجة. بنحط حليب بودرة، معلقة، 2 3، هدول حبة البركة. شو بتحطوا؟ زبدة، هدول معلقتين زبدة. بتحطوا العسلوت كله الاخي بيطلعوا معلقة ونص. هلا بترجعوا بتخفقوا، بسم الله الرحمن الرحيم. هلا اخواتي وينكم؟ وانت عم تخفقوا شو بتنزلوا؟ سمعانين شايفين؟ حليب. بسم الله الرحمن الرحيم. بس شو بدنا نحط هلا؟ طحين. بتجيبهم منخول، ناخذ معلقة، 2 أو 5، بلشوا بتنخلوه. هلا هون عندنا 5 معالق صح؟ كمان بتحطوا 5 معالق. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بتكتشف انه لسه بدك تحط 5 معالق طحين لخور. هلا صارت اموره بخير، نعمل له التحريكي هيك. بعد ما عملنا له التحريكي اخواتي، هلا بنقشر هدول، هاي تويكس ما بعرف شو اسمه. شو بنحط فوق كمان؟ هدول، ها هيك هويناها كتير. نعمل له تحريكتين هيك. اوه تعال نسينا الفانيلا كمان، ها ما بعرف هدول 3 نقط 4 نقط. خبص خبص اخي ابراكم خبص. هلا راح نفضيه لهون. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا انا نسيت اقول لكم شغلي، هاي شلون راح اخبزها انا؟ شايفين؟ انا مشغل الفرن بس من تحت ومعبي مي، ياو مي سخنة وبس من تحت، يعني بدي البخار يسويها من الاخر. اخي لنجرب، شو خسرانين شيء نحن؟ كله كام وحدة تويكس وقطرميز شوكولاتة. بسم الله الرحمن الرحيم، يا رب. ما بعرف شو بدها وقت، ما بعرف، عن اذنكم. هلا الصينية بالفرن، الخبيصة اللي عملناها نفس الشيء صارت ما احلاها، ما اعرف الطعم. شو راح نسقيها هلا؟ راح نسقيها حليب نسلي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني، شو بدنا نكسر حليب النسلي؟ حليب عادي طبعا، ما حد يشغل مخه، كل شيء نكهته شكل. والله بعرف شو عم تفكروا. ايه والله الريحة عالمية. هاي لا تشلحوا، بيشلح لحاله لو. بسم الله الرحمن الرحيم. بتسموا بالله وبتزتوها فوقه. هلا بنقطعها ونخليها تبرد. بسم الله الرحمن الرحيم. المهم اخواتي هاي بتتاكل باردة، نحن ما عاد معنا وقت، راح ندوقها قدامكم. نهايتها شو بتعملوا لها؟ بتخلصوا علبة النسلة عليها. هلا صبينا قطعة اخواتي، هي سخنة شوي بس باردة اطيب طبعا. يا لطيف. شو هذا منوس؟ اخواتي انا بنصحكم تجربوها بالتفصيل الممل، بس ديروا بالكم ما تجنوا وتاكلوها سخنة مثلي، يعني تخيلوا السخنة وطعمها بجنن. هاي ما تنترك هلا ساعتين ثلاثة لتبرد ويغب الحليب وتنشف، اقسم بالله على العالم الطعم خيال. ان شاء الله صحتين وميت هنا سلف. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس اذا عجبكم الفيديو. نزل لي الشارع اخي، كل عام وانتم بخير.